هكا. عطيني تشوفي ال اي روحي. عندي تليفونات. كيف ندير live يجيني النعاس. غادي ندير يلا يلا promotion ونكمل بهادو جدد هادوك داك الاخر، نعاود نكوبي live، نعاود d'accord d'accord. هذه شريتها في البطن، نخدم هذه عامين 3 سنين بالنهار. مساء النور، مساء الانوار متتبعين صفحة بوتيك ملك، كي راكم البنات؟ كي راكم دايرين؟ j'espère que vous allez bien البنات. مساء الانوار عليكم، مساء الخيرات. j'espère que vous allez bien، j'espère راكم لاباس البنات. امسية سعيدة، امسية طيبة. كي راكم البنات؟ صحة قهوتكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساء الخير حبيبتي السوم، عشنا وشفنا. مساء النور على الناس الزينة، هذه غيبة. تحياتي من ناس سعيدة. شكرا حبيبتي ومرحبا بك ومرحبا بناس سعيدة معايا في ال live تاع بوتيك ملاك. مرحبا بكم toujours في live تاع بوتيك ملاك. بوتيك ملاك اليوم جابت لكم وجات plutôt جات وجابت لكم ال promotion اللي كنتو تحوسوا عليها. البنات بارطاجوا لي live على اوسع نطاق فضلا وليس امرا. الصفحة تاعي متعرضه لل signal، اعداء النجاح راهم يتالبوا فيا، نقول لهم حسبي الله ونعم الوكيل. البنات اول موديل، اول موديل، اول موديل صراحة تحفة البنات، من اروع ما يكون البنات. شوفوا الموديل البنات اللي قلتوا لي اسماء ديري لنا بدعية soirée promotion. الموديل هذا plutôt راه باقي فيه quelques tailles، فيه deux couleurs، يعني كل couleur وال taille تاعو. واش فاتني؟ ما فاتك والو ام جنتي، هذا وين بديت. البنات تجروا معايا من ملاك والزين، الله يبارك ما شاء الله. شكرا نسمة خريف، ربي يخليك بصحتك. زيارتك السلام، واش راكي؟ راكي مليحة؟ هذه غيبه طولين، ربي يخليك حبيبتي، ما راها لعويناتك حبيبتي، ما راها كاع لعويناتكم ان شاء الله. زيارة تركيا، تركيا شابه بزاف. البنات نولوا في الموضوع تاعنا. البنات هادو les modèles اللي راني نلبسهم لكم كامل راهم 9500، 950 الف. au lieu اللي كانوا يديروا 16000، 18000، 17000، راهم 9500، راهم promotion، راهم باقيين quelques tailles، quelques pièces. les modèles كاع غادي تشوفوهم دروك راهم ب 9500. سلام الزين، سلام وعليكم الف سلام، مرحبا بكم البنات. سلام سلام وعليكم الف سلام. ام مروه، ام مروان، يلا هو البنات الحاضر plutôt يعلم الغائب. شوفوا اول موديل اللي راني لابسته في ال vert والناس au vert البنات. اول موديل top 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 صراحة classe. شوفوا انا لابسه شوية كبيرة عليا. شحال هذه la taille اللي راني لابستها؟ ربي يعاونك حبيبتي. شكرا لولو. وين المحل؟ اللي لابسه انا la taille 46. مساء العسل. شكرا عزوفة مطر، ربي يخليك ما شاء الله. شكرا ام مروان، ربي يخليك. شوفوا البنات، البنات موديلات تحفة، موديلات classe، موديلات روعه، موديلات vrai top de top. منورة حبيبه، حطه وما حطه عند بوتيك ملك. شكرا تاتيما فطوم. راكي تبيعي رخيص، خصك تقولي les prix في ال live حبيبتي. راني نقول لا، راني نقول انا. شوفوا البنات les modèles جدد ما نقولش في ال live، mais كي تكون promotion نقول لكم راهم باقيين. انا تعرفوني كي تكون باقية حبه زوج هكا ندير لكم promotion على غوستوكم. سلام سلام سيلا، سلام سلام ام محمد، وعليكم ام سلام. location لا ما كاش location. عندي البيع البنات، الله يخليكم ما تخلوش ال live يهود. يلا هو البنات، الدعم الدعم ثم الدعم. سلام حبيبه السومه، سلام ام ياسر. يا طبطبتي. لا شفتك كي نشوفك مضربتي. السومه والدخله زينه. ام ياسر merci beaucoup حبيباتي، ربي يزيد في مالك. شكرا امي جناتي، ربي يعاونك. متبعة من سطيف، نجمه بحر، شكرا لك حبيبتي ومرحبا بناس سطيف، ربي يخليكم. location ما كانش location حبيباتي، كاين حبيبتي للبيع، les robes للبيع. كيما راكم تشوفوا هذا الموديل، شوفوا كيفاش يجي في اليدين. هذا راه 9500، فيه deux couleurs. فاطمة عطيني noir تاعها باش ما نقعدش نلبس. سلام حبيبتي، لازم نزورك كيما موالف نشري. كيما موالف نشري مفقودة عندك، ما فهمتش حبيبتي. فيها البنات deux couleurs. ما نقدرش نلبس لكم كاع les modèles كي يكونوا في ال promotion. فيها le noir وفيها ال vert، فيها deux couleurs البنات. oui سلام اختي، الله يبارك. شكرا تيتا بابيلون، merci beaucoup، كلش top عندك، الله يبارك. شكرا البنات، هادو راهم 9500 au lieu اللي كانوا يديروا 17800، 15800، 16800. كاع les modèles اللي غادي نلبسهم لكم راهم في ال promotion. كاين les modèles راهم باقيين حبه زوج حبه زوج، وكاين les modèles اللي راهم باقيين حبه. غادي نلبس لكم ونقول لكم les tailles. السلام، ربي يعاونك. اللي تسمع la taille تاعها وتعجبها وكانت باغيتها يعني كانت باغيتها من قبل وراهي دروك promotion. les onges manque un زي الاخر. عطيني تشوفي هذه تاع اليابان، ندخل بيها. هذه باغيها هبه. لا لا، normalement حابة. هاي خرجت البنات البنات البنات، كيما هذه اللي راني لابستها la dernière taille ça fait 44. البنات شوفوا هذا الموديل، هذه اللي غادي تديها، هذه كانوا يديروا 16200، هذه 17000. شوفوا هذه شابه بزاف البنات و classe بزاف، من سعيدة الحظ كما قالت لكم فاطمة حبيبتها ب les rouges اللي ديتها. عطين الغوج اللي راني دايرته. شكون حبيبتي؟ حبيبتي نخدم تمر بريستيج، بغيتي نجيب لك؟ مرحبا بك حبيبتي، مرحبا. راني نسقسي فيها، ما تقرايش مليح الفرنسي. اللي يعرفوا وين حاله يكتبوا. حبيبتي اميره، ال promotion راهي في وهران دار البيضاء، عيطي في ال numéro téléphone وندخلوك حتى la boutique. مرحبا بك. مساء الخير، سلعه يبارك، ربي يحفظ اختي، ولفناكي، ربي يحفظك ان شاء الله. شكرا حبيبتي، toujours top، الله يبارك عمري، الله يوفقك. شكرا تيتا. البنات اللي راهي تعيط اعتذر. شوفوا البنات اخر قطعه في هذا الموديل بالنمري، حاضر ناظر بن وادر. البنات شوفوا لي هذا ال modèle top du top. هذه la dernière plutôt pièce راهي 44. سلام، كاين في الحانوت المغرب. هادو les modèles اللي راني دايرتهم لكم هنا في دار البيضاء، ça fait dire ال promotion راهي متواجدة في دار البيضاء. دار البيضاء حدا la salle des fêtes افراح الجزائر. كي توصلي عيطي في ال numéro 07 74 21 41 11 وندخلوك حتى la boutique madame. ال rouge حبيبه اللي راكي دايرته، راني دايرة جبته معايا من اسطنبول، هو جاي كل rouge à lèvres Flormar. دوك نوريه لكم، انا نوريه ها هو. تماك ماما دايرة كاش ما شايفين. بيجامه هذه بداية لابستها. هذه برومو. كوبيتي وراها اللي سقستني على ال rouge à lèvres اللي راني دايرته. بزاف شي سمتها. شابه بزاف، هادو كانوا 17800 هي. شوفوا البنات هذا اللي راني دايراته، ها voilà، هذا غير شغل يحمر لك شواربك. ها. هني درت حداكم. Oui, ça كي داير؟ هذا تاع اليوقا. هذا الجمرة تاع النار تحتها. هذا الثاني، هذا. هذا 5800. 5800. ها ولا اللي بغات تصور تصور. C'est bon عمري، شا زيدي، شا نزيد زيد، قولي لي. مرحبا بك. حبيبتي، مرحبا بك. شوفوا، هذه راهي باقية la taille التاليه، la taille 44. من سعيدة الحظ يا ترى؟ avec les angines غادي تبداوني. كيف انا الجدول. شوفوا البنات، شوفوا كي شابه. من سعيدة الحظ؟ شوفوا الظهر تاعها، شوفوا تشوفوا نلبس لكم la modèle اخر ونرجع. شوفوا، تجي نص léopard من اللور ونص منه noir بال léopard. كيما راكم تشوفوا، هادو راهم 9500، راهم promotion في التخفيضات. مرحبا بالجميع. هذه pièce التاليه، حبه التاليه، من سعيدة الحظ؟ كده هي صوني باش الله يبارك، تهبلي وانتي اكثر. Merci beaucoup حبيباتي. شوفوا لي هذا الموديل ثاني، toujours رانا مع النمري. شوفوا هذا الموديل، هذا ال modèle top du top. كانت عندي cliente قالت لي: اسمع، حمبوكي حمبوكي، نقصي لي من هذا الموديل. امينه حبيبتي، راني نقول لكم راني درت لك شا بغيتي. هذه normalement راهي باقية زوج حبات. Ça veut dire هذه la taille و la taille واحدة اخرى راها 9500. تبارك الله، شكرا. صناعة الحيوانات التقليديه، ربي يخليك، شكرا. شوفوا كي تجي هذا ال modèle top du top du top، راه 9500، top ما شاء الله. شكرا حبيباتي. شوفوا الموديل كي شباب. السمو والدخله الزينة كامي، merci beaucoup حبيباتي، ربي يخليك. يلا هو البنات، يلا هو الغالب، لا، الحاضر يعلم الغائب. البنات، بوتيك ملك تفجر القنبلة ب promotion ولا اروع، promotion top du top. يلا البنات، ال partage والدعم الدائم. ما تنسوش باللي بوتيك ملك ça dépend غادي دير لكم مسابقة partage. يلا هو البنات، ما شاء الله سلعه شابه. شكرا فرح، وليتينا ادمان السوم، ربي يخليك كامي، نتوما تاني وليتوا لي ادمان. يلا البنات ال partage. شكرا نسمة خريف على القلوب. شوفوا الموديل غاية، les modèles كاع اللي غادي نديرهم لكم راهم 9500. الزين يجيب الزين. شكرا كامي، ربي يخليك عينيا، الله يحفظك. ما تخلوش ال live يهود، راني نشوف ال live راه في النازلات، كل موديل يقول لخوه بعد. شكرا نسمة خليف، نبارطاجي ونرجع. Merci beaucoup كامي. البنات، هادو les modèles راهم باقيين quelques pièces، quelques tailles، c'est pour ça جيت وجبت لكم ال promotion. هذه بقات حبه فاطمه. شوفوا البنات، شوفوا بوتيك ملك تجيب لكم البرومو، ما تجيب لكمش غير حاجه، نجيب لكم غير la classe. ام اسامة حبيباتي. البنات، شوفوا لي هادي، اللي يبغوا حاجة classe و simple. شوفوا هادي في ال Givenchy، هذيك la taille باقي حبه تاليه، روحي شوفيها لي. هذه la taille 48 البنات، انا راني جايتني عريضه، تلبس 46، 48 حتى ل 50. هادي رقم الهاتف تعيشي حبيبتي 07 93 11 20 30 ولا 07 74 21 41 11. هادي حبه تالي la taille 48، la dernière pièce البنات، dernière pièce. فلو rouge، merci beaucoup حبيباتي. انتي fort وتجيبي غير ال fort، ربي يحفظك ويبارك في رزقك. merci beaucoup حبيباتي، ربي يخليك. شحال taille هادي؟ 48، la dernière taille، la dernière pièce. هادو 9500، 950. من صاحبة الحظ يا ترى؟ كاينه هي هذه. شوفوا لي، شوفوا عرضات، وين راكم؟ سمانات وين راكم؟ طويلات وين راكم؟ اللي يبغوا حاجة طويلة وعريضه وفرفوري. شوفوا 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 بوتيك مالك جابت لكم، ما شاء الله راه طالع top. شكرا. سعرها كاينين robe de soirée 46 اللي لبستها الاولى، ما شاء الله عليك وعلى سلعتك. شكرا نادا، رانا هنا. merci beaucoup ام محمد، مرحبا بكم. على بالي بلي les fans تاعي toujours يكونوا هنا. وقتاش تبلعوا؟ نبلعوا على 7، نحلو 10 ونبلعوا 7. نحلو 10 du matin، 7 du soir. وين المحل؟ وهران دار البيضاء. تبارك الله، شكرا. شوفوا الموديل هذا. نروح. شو fort والديكور. شكرا شكرا. رقدتي؟ شبعتي رقاد؟ عينيك راهم منتفخين. سلعة روعة. شكرا شكرا شكرا. ابو البنات بشحال هذه حبيبتي؟ راها promotion 9500. Ensemble سروال كاينين normalement. من بعد ندير لكم des photos على les modèles، les ensembles. بنات شوية تفاعل. oui كامي يلا يفي عليهم، ديري لهم التفاعل. هيا فطام فطام، اسمع ضيعتي لي، اسمع. ايه عطيني خاطري سيديات. هي دوك غادي ندير فوتو، ما بلعتي لي من والو، بغيتيني من بعد والله لا بلعتيهم بوحدك. انا كاع اللي يعرفني يقرا الدوسيات ويقرا، ما نبغيش نعاود الهضرة. علاش الوقت؟ هايو ما عنديش الوقت لا في رأي. شحال هادي؟ 48. يا درا البنات، يا درا Van Cleef. ما هذا؟ ما هذا يا هذا. حبه التالية البنات، quelle taille؟ 48 عينيا. 48 عينيه كما قالت لك فاطمه. البنات، بدعية Van Cleef. منورة ملاك، merci beaucoup. ترياق ياسمين، ما شاء الله ديما منوره. شو سو سو سو، merci beaucoup زين الغالية دلالي كامي، الله يحفظك عمري. راهي فينا على بالك les angines حكموني، اللي مدوشه مرضتوني. جيت هنا climatiseur، يا درا البنات، climatiseur في انا تشرفي كاين كنشعل. قسما بالله صايرهم يحرقوا فيا les angines. سلمتي لي، قلت لك انا ما عندي. والله على بالك دوشت. عندك ذاك. Robe de soirée البنات 17، لا ما كانش. اكرام اكرام، شوفوا البنات، 17 راهي في ال M وال S وكاع. عطيني نوريكم هادوك اللي هكا des midi. هادو اللي راهم. لا لا، هادو اللي غادي نلبسهم، صح، هادوك نلبسهم. قفطان الاخضر شحال؟ كي داير قفطان؟ قفطان اخضر. الله يحفظك، واو شكرا. شوفوا هادو des caftans، هادو normalement راهم 18 50. فيه ال rouge، noir كمل، noir كمل، فيه ال grenat، grenat راها très à la mode. وهذا راهم 18 50 عينيا. ما بغيتو. الاخضر، الالوان اللي كاينه والسعر حبيبتي حياة امل. راهم 18 50 وفيه ال vert والبوردو. البنات، شوفوا لي هذه راهي 9500. اخر قطعه، la taille 48. اسمها شريتها من عند bijouterie حبيباتي، sur commande. هذيك sur commande ديريها تحبلي. الله يبارك. هداية الرحمن، merci beaucoup. كيزيم حياتم، كيزيم حياتم، هذيك sur commande. السعر اللي راكي لابسها حبيبتي 9500، راهم promotion، كانوا 18 80. هادو la marque Le Mirage، normalement Mirage، راهي promotion البنات. هادي dernière taille 48. شحال؟ راني نقول لكم les tailles وراني نقول لكم ال promotion. راهم واو شابين، classe de le maniaque. شفتهم اللي مسحقياتك، بعد نعيط لك نهضر معاك. صافيان اللي غايبه، قالت لك فاطمة العين الخضراء راهي هنا. ما عرفوش العين الخضراء، واو واو. شوفوا البنات. عيطتي قبل ما تكررت سعديه. لا خليها سوسو سوسو. normal في موت المحل يا l'équipe. ها. كملي لي، روحي من كملي لي فبريها بلا سلام. طب شكرا. البنات، هادو راهم 9500 promotion. نلبس لكم موديل اخر او نرجع. رقم الهاتف، انا من الجزائر، انا ثاني من الجزائر. numéro téléphone ميمي 07 74 21 41 11 ولا 07 93 11 20 30. البنات، ما تخلوش الله يعود يلبس 48. oui، هذه la taille 48. كنت لبستها. هذه تلبس حتى 50. هذه بقات حبه التاليه، القفطان الاخضر حبيبتي 18 80. وري لي صابون اللي راكي لابسه. OK حبيباتي، 18 50. هنا هنو هنا صاي. نلبس لكم موديل اخر او نرجع. سيرين، سيرين راهي هنا، ام سيرين معايا. شحال حبيبتي؟ هادو راهم 9500، راهم promotion. اللي غادي نلبسهم لكم دروك كاع راهم 9500، راهم باقي لي حبه زوج. هادي راهي باقيت لي حبه تاليه 48. كبيره. شكون تفوت؟ شحال؟ اكتبيها من فضل عندكم في المحل الجزائر. شوفوا البنات هذه، شوفوا هذه القطعه، هذه normalement ما نديرهاش. Classe هذه، هذه اللي صحاب les grandes tailles اللي قالوا لي اسماء راكي حاقرتنا، ها وين راني حاقرتكم؟ وين راني حاقرتكم؟ راكي طاب عمري. شكرا ديا سليم، نتوما راكم الطاب. شوفوا هذه الموديل كي شباب، 9500 هادو. شاكي باغا تفوتي؟ روحي. شحال ال sabot اللي راكي لابساته؟ ال sabot اللي راني لابساته. تبغى الهضاير؟ يا درا البنات، يا درا. باش البارح واليوم ما دخلتش تيك توك. 9500، نبقى 9500 plutôt. راني في الفائده. هادو normalement راني دارت لكم des photos عليهم. راني حاطه les photos تاعهم في ال page، بغيت نلبسهم لكم وتشوفوهم يعني عينا. تيها classe، merci. هاي البنات، شوفوا لي هذا الموديل، هذا الموديل صراحة واو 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 واو. فيه 3 couleurs، ça dépend كل couleur و les tailles اللي راهم باقيين فيه. هادو راهم 9500 البنات. فيه ال noir والناس لا ال vert والناس ouvert وال noir و les histoires. شوفوا ال vert كي داير، ال vert militaire، modèle top de top de top. راهم 9500 البنات. عجبني ال sabot، شحال يدير sabot؟ Normalement يدير كي داير sabot، كاين بزاف les sabots. شوفوا les sabots البنات اللي كاينين. كاين هذا شباب بزاف وراه ال noir تاعه. كاين هذا صح غير صاي. شوف كاين هذا في شانيل. مريم ام باتول هذا 950. هذا كاين غير حبه تاع النار، هذا انا ما درتوش. هذا راه normalement promotion 37، راها 300 دينار. هذا ايا من سعيدة الحظ. هذا pointure 37. ساندريلا، ساندريلا 36. لا لا، شنو نلبس هذيك فاجئ. شوفوا هذا ثاني. انا لزيمو حبيباتي، الله يبارك لك شباب، شكرا. راهم بزاف كاينين les modèles تاع كاين ثاني هذا الموديل شباب بزاف، هذا موديل جديد، nouveau modèle. شوفوا في الفيرساس. هادو راهم 9500 بدعيات les modèles. شعرك طويل، الله يبارك لهم. شعري طويل هنا، شعري ما قصته، كان طويل، داته لي غير عين شعري. روح. راح. البنات، شوفوا لي la deuxième modèle، شوفوا كي شباب. شرا باقي فاطمه؟ عطيني تشوفي les couleurs تاعها. البنات، الله يبارك، راكي زوينة ما شاء الله، خمسة وخموس عليك، شكرا. فيها les couleurs، فيها ال noir بال doré وال noir بال argent. البنات، ça dépend les tailles اللي راهم disponibles، عيطوا وسقسوا على les tailles. فاطمة راهي وحدها اليوم، ما قدرتش تشوف les tailles. شوفوا البنات، ça dépend من 40 ل 46، بصح كل couleur وشا فيها. صاي، علاش نلبس هذاك تاعي؟ جيبي لي هذاك العالي تاعي يجيني شباب. الله يبارك، شكرا حبيباتي، شكرا ليكم، الله يبارك، merci beaucoup، ربي يخليكم. شفتوا هذا الموديل شباب بزاف، تحفه. شوفوا البنات، سارة زاريتا، يا ربي. صباحك صراحة top، merci، انتي شابة، ميرسي. صابو شحال؟ كي داير صابو؟ وين راكي رايحة فاطمة؟ شوفوا البنات هذا الموديل، هذا الموديل normalement يلتبس في ال réveillon. الغوج، فاطمة تبغي الغوج. 8800 حبيبتي مريم باتول، live هود. عطيني هذاك ال manteau هكا هذاك، خليني معليش انا. عادش فين نلبسه؟ تعجبيني متواضعة و toujours تضحكي، ربي يبارك لك في رزقك. شكرا، اللهم امين حبيبتي تاتيما فطوم. عندي فاطمة بزاف، جاتك تهبل، ميرسي. انت ما شاء الله لي تلبسي هذا جاك روعه، الله يبارك لك. وحشة نسائم بحر، merci beaucoup حبيباتي، راكي تهبلي، ميرسي. صابون اللي كنتي لابساته اول. oui حبيبتي، قلت لك سلام عمري، سلام. oui 1800. الله يبارك، جاتك تهبل، شكرا ياسمين. ياسمين هادي تلتبس وين كان réveillon راه جاي عمري، عيد الحب 14 février، le 14 عيد المرأة. زعما تلتبس la fin soirée، زعما تلتبس مع النسوة. حبيبتي نور ياسمين، ابعتي وش راكي باغية و la taille تاعك ونبعثوا لك CCP باش تفيرسي. مرحبا بك. شوفوا كي تجي في صحة لي بعثت لك، merci beaucoup. شحال la taille تلبس هذه؟ شحال نلبس لكم la deuxième couleur؟ انا tellement عجبتني، بغيت نلبس la deuxième couleur من 44. 44 تلبس هي la taille 40. الله يبارك حبيبتي، شكرا عمري. صايب هادو. شوفوا ال noir البنات، البنات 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 البنات، هنا تنتهي رحلتنا مع ال promotion. اخر موديل اللي راه في ال promotion ب 9500 اللي كان يدير 15800، و les modèles الاخرين اللي شفتوهم 9500 كذلك. نقول لكم ان شاء الله نعود لكم بموديلات جديدة في يعني الساعات القادمه. ياك فاطمه، راني نعرف نعبر. نكون في الدار كيفاش ما فهمتش. supprimer هذاك، supprimer. شو انا ها عاودي لها، عاودي لها سلعة. طب شكرا البنات، نقول لكم شكرا لكم، شكرا على المتابعة، شكرا على الإصغاء، دمتم في رعاية الله وحفظه. 150 ولاية داخل وخارج الوطن. نحييكم، نقول لكم صحة قهوتكم. ترقبوا ال live ان شاء الله، بانت لك واحد الساعة ولا نعاود لكم live جديد مع les modèles جدد. قبلتي لكم البنات، شكرا على الدعم، شكرا على ال partage. ان شاء الله les modèles تاع اليوم اللي راهم في التخفيض يكونوا عجبوكم البنات. les modèles اللي شفتوهم راهم يعني بنسبة قليله، يعني كل موديل quelques tailles، quelques يعني quelques couleurs، ça dépend كل وحده وش راهي باغية. ما شاء الله عليك، ربي يبارك، الله يبارك ستر. شكرا. المهم البنات، سلامي الحار ليكم، مع السلامه.